السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة سعاد بيوتي. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم مع فيديو جديد غادي نحضروا الخبز ديال الساندويتش وكذلك الحشوه. كما كتشوفوا كيجي رطب وكيجي صادق 100% لوين ذهبي وكيجي هو هذاك. كنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. هانتوما كما كتشوفوا هنايا كنقدموه مع واحد لاصوص اللي كتجي بنينه بزاف، غادي تشوفوها ان شاء الله في المكونات. وهنا مع الفريت والكاتشوب وكذلك المايونيز، والشكل كيجي عامر وكيجي بنين لذيذ بزاف. بقاو مع الطريقه والمقادير. على بركه الله غادي نبداو في المقادير وكذلك طريقه التحضير. كما كتشوفوا معنا غنحتاج واحد نص كيلو ديال الفورص اللي يكون ماركه زوينه يكون مغربل، واحد الكاس ونص ديال الماء دافي اللي يكون ديال العنبه كما كتشوفوا عاملين بهذا الشكل هذا، معلقه نيدو، معلقه الخميره فوريه ومعلقه سنيده، وواحد 50 غرام ديال الزبده ما يعادل 3 المعالق كبار بزاف يعني مقببين. هنا غادي نحاولوا نخلطوا الخميره مع السنيده وشويه تاع الماء دافي باش يتفاعلوا لينا في الساع. غادي نديرهم في واحد البواطه هنايا، كما ممكن انكم تخلطوهم عادي كما كتفضلوا. صافي هنايا من بعد ما غادي نخلطهم ونحركهم مزيان، غادي نخليهم واحد 10 دقائق تقريبا باش هكا العجينه ديالنا تخمر لينا في الساع. كما كتشوفوا جمعت المكونات اللي ذكرت لكم، غادي نحركهم مزيان وغادي نخليهم يخمروا. صافي هنايا خليتها غير واحد شويه. كما كتشوفوا غادي ندير الفورص في البول ديالي، وغادي ندير واحد نص معلقه كبيره ديال الملحه وواحد المعلقه كبيره ديال المركز الطماطم. انا ما كانش متوفر عندي درت الصلصه ديال البيتزا. المهم نتوما لا كان واحد من هادو يكون احسن، ضروري ديروه في هذا الساندويتش كيجي زوين. هنايا الخميره خليتها واحد المده قليله، ما خليتهاش 10 دقائق كامله. صافي غادي نضيف المكونات الاخرين، نيدو، الملح، وهذيك معلقه ديال صلصه البيتزا كتجي زوينه كما قلت لكم في هذه العجينه، وغادي نخلط بالماء دافي. بالنسبه للمقادير خاصها تبقى بهذا الشكل هذا، يعني ما تزيدوا لا ما لا والو، يعني كاس ونص ديال الماء دافي غيجيكم كافي وهذاك، ما تحتاجوا لا تزيدوا لا تنقصوا. غادي نبقى نخلط المكونات كاملين ونعجنها واحد شويه وندلكها. المهم راه لا فيديو موضح كل شيء، بقاو مع الطريقه.
هنا كما كتشوفوا من بعد ما ضفت المكونات كاملين كنتاكد بلي العجينه ديالي بدات كتجمع ليا. غير كنحس بها بهذا الشكل هذا. كيجي الوقيته فاش غادي نزيد الزبده كتخليوها في المرحله الاخيره. هاد الزبده كتجيب الخبز قطني بزاف، كيجي زوين وصراحه كيجي بحال السفنج، واصلا تقدروا تاكلوا غير هكاك عادي. صافي هنا من بعد ما ضفت داك الكاس ونص ديال الماء كامل وواحد القضيه، راه داك الماء اللي درت في الخميره راه خديته من داك نصف كاس، يعني ما درتش تاع الخميره بوحدو وداك كاس ونص بوحدو، فهمتوا؟ يعني داك كاس ونص داخله فيه باش خلطت الخميره وكل شيء. صافي هنايا هو اصلا العجينه راه زوينه رطبه بالزبده وداك الشيء، يعني ما تحتاج كاع الدليك، ولكن انا دلكتها هكا. قد ما دلكتها قد ما يكون حسن، غتجيكم رطبه بزاف، واخا تخليوها حتى السمانه ما تخسرش ليكم. كما قلت لكم ممكن ديروها هكا بوحدو للغوتي او الفطور، وكما ممكن انكم تعمروا بالحشوه اللي كتفضلوا. بالنسبه لي انا في هذا الفيديو ندير لكم واحد الحشوه، وان شاء الله الحشوات الاخرين غادي يكونوا في الفيديوهات المقبله. هنايا كنبقى مستمره في التدليك بهذه الطريقه. كما كتشوفوا راه كتجي كتلصق واحد شويه في اليد عادي، حيت الزبده راكم عارفين. صافي كنبقى مستمره هكا حتى كيبان لي العجين راه مزيان، وكنبقى ندير بهذه الطريقه هذه. كنحاول ندير كره كما كتشوفوا راه ما تدلكاتش وما تعجناتش بزاف. انا هذا الفيديو ما نقص منه والو، يعني هاد الوقيته اللي شفتوا هاد التدليكات فيها هي اللي كاينه بوحدها، وغاد اليد ما تحتاج لا عجانه لا والو. صافي غادي نديرها في بول هكا، وهانتوما مع الطريقه. هانتوما هنايا من بعد ما درتها في هذا البول هذا غادي نغطيها بالسلوفان، وغادي نخليها ابار تخمر، تاخذ الوقت الكافي ديالها واحد 20 دقيقه تقريبا. وهي كتخمر غادي نوجدوا المكونات الاخرين ديال الحشوه، يعني يلا غادي نجيو معاها هي هذيك من جوفين نساليو حتى تكون هي خمرات. صافي غادي نمسحوا مكان العمل بطبيعه الحال. هنايا غادي تشوفوا معايا المكونات الاخرين اللي غادي نحتاجو باذن الله. صافي هنا من بعد ما درت ليه السلوفان وغطيتها هكا بالشيفون، صافي غنخليها تخمر. كما قلت لكم هنا غادي نوريكم المكونات اللي غادي نحتاجو في الحشوه. هنا واحد 6 البيضات المسلوقين مخلطين بلديين وروميين، نديروا اللي كتفضلوا. واحد الزيتون خضر مقطع، واحد 3 البوطات ديال الطون حيت هادو البوطات الصغار، مايونيز، كاتشوب وصلصه حاره. من الاحسن تكون هاد الصلصه حاره حيت هي اللي كيخدموا بها صحاب المحلات، وكما قلت لكم هذا غادي يجي احسن بكثير من ديال المحلات، حاجه مصايبينها في الدار عارفين اشنو دايرين فيها. وبطبيعه الحال واحد البنه زوينه بزاف. تبعوا غير هادشي اللي غنقول لكم وغتجيكم زوينه وغتصدق لكم ان شاء الله. هنايا شديت الخس غسلته واحد 3 المرات، والمره الرابعه درتو في الماء والخل كما كتشوفوا تنقى مزيان. غادي نديرو يتسقطر بهذا الشكل هذا. كما قلت لكم هذا لا فيديو ما غادي نقطع حتى حاجه، غادي نشارك معكم جميع المراحل ديال التحضير. هنايا درتو بهذه الطريقه. هذا الخس كيخصو يتنقى مزيان حتى دوك الجذوره ديالو ما كيخصهمش يبقى فيهم التراب او الكحوليه، او كيخصهم يخرجوا بيضين. بالخصوص ان هاد الحوايج هادو الخضرين كيكون فيهم بحال شي دويدات، وهذا المهم من الاحسن تاكدوا انهم نقيين بزاف. صافي هنا كما كتشوفوا راه المخرج نقي، يعني تنقاو مزيان. غادي نخليوهم يتسقطروا بما وجدنا المكونات الاخرين. هانتوما كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، يعني خرج كيشعل وهكا. اصلا خلوا الماء راه زوين كيخليه زوين حتى المذاق وكل شيء. هنا كما كتشوفوا غنحتاجوا شويه المعدنوس وشويه القزبر. غنحتاج واحد مطيشه كبيره، غادي نقطعوها شرائح اللي تكون رقيقه باش تجي زوينه في المنظر. وهذا الساندويتش غادي يكون حتى صحي، فيه الخضر فيه شحال من حاجه زوينه. توليو تحضروه لوليداتكم هكا ولا حتى نتوما تبدلوا به. صافي واحد البصله بيضاء اللي تكون كبيره غادي نقطعها حتى هي. وكما قلت لكم معدنوس الطون من بعد ما حيدته. بالنسبه للطون غادي تحاولوا تخليو واحد 2 بواطات بلا زيت،
بواطه غتخليو ليها الزيت ديالها باش هكا الساندويتش ديالنا ما يجيناش ناشف. فهمتوني؟ بالنسبه للمايونيز او الكاتشوب ممكن تصايبوه في الدار. انا بالنسبه ليا خديتهم واجدين. في الساندويتشات الاخرين ان شاء الله غادي نحاول نصايبهم معكم في الدار هنايا. ايوا هانتوما من بعد ما قطعت مطيشه بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا راه الشرائح رقيقه. غسلتها وحيدت ليها غير النباته، يعني خليت ليها الجلده ديالها. وهنايا البصله غادي نقطعها حتى هي مربعات اللي تكون صغيره باش هكا ما تحسوش بها في ملي تكونوا كتاكلوا في الساندويتش ديالكم. من الاحسن تكون صغيره بزاف. صافي كنبقى نقطعها بهذه الطريقه هذه، نتاكدوا انها تكون صغيره بزاف. وغادي نقطع المعدنوس وكما كتشوفوا راه الخص باقي يتسقطر، يعني نخليه حتى يتسقطر على خاطر بمسالك المكونات الاخرين. وغادي نحتاج واحد خيز وحده اللي غادي تكون صغيره. من بعد ما كنقيها غادي نحكها وهانتوما مع الطريقه. صافي هنا من بعد ما تقطعات مطيشه شرائح رقيقه كتجي زوينه في المنظر وحتى في الاكل ديالها. البصله حتى هي من بعد ما تاكدت انها رقيقه وصغيره وفي نفس الوقت باينه ماشي ما بيناش. وهنايا الشوي المعدنوس كيكون غالب على القزبر حتى هو كيتقطع بنفس الطريقه رقيق بزاف. حاولوا تقطعوه صغير من البدايه باش ما تحتاجوش تبقاو هكا تقطعوا فيه بزاف. صافي هنايا الزيتون كتعرفوا كيكون مالح، شديتو درت عليه الماء دافي خليته مرقد واحد المده حتى يحيد كاع داك الملوحه ديالو. وفاش دقتو لقيتو هو هذاك شللته بالماء بارد باش يبقى محافظ على اللون وكذلك الشكل ديالو، وفي نفس الوقت تحيد منه الملحه بمره. صافي غادي نقطرو، خليته حتى تقطر مزيان يعني حتى نشف من داك الماء اللي كان فيه. صافي غادي نديرو هكا في واحد الجبيبينه باش بحال هكا الحشوه تكون كلها واجده. هنا البيض من بعد ما قشرته غادي نقطعو حتى هو دوائر اللي تكون رقيقه، ولا كانت عندكم القطاعه ديالو يكون حسن باش يجيكم قادين. صافي بهذا الشكل هذا كما قلت لكم هادشي كله واجد.
من بعد ما قطعت داك البيض دوائر كما قلت لكم، ممكن ديروا حتى بديك القطعه الا كانت عندكم يكون احسن. هنا جا الوقت باش نحك خيزو، خصو يتحك بهاد الطريقه طويل ورقيق في نفس الوقت، باش هكا مع ديك التخليطه ديال لاصوص وكلشي غيجي المذاق زوين، وما غاديش تعرفوا واش زعما ما يجيش داك خيزو هذا باين، حيت كلهم رقاق وما غيجيوش واضحين. هنايا من بعد ما غادي نقطعها، ممكن ديروا في الحشوه مورتاديلا، كاشير، يعني كورنيش محكوك، كيجيو زوينين كيتواتاو مع هاد الحشوه. كاين اللي كيدير حتى البطاطا والرز وهذا، ولكن هادو بوحدين كافيين كيجيو بنان. صافي هنايا غادي نبقى مستمره حتى غادي نكملها، وغادي تكون العجينه ديالنا في هذا الوقت خمرات، وغادي نكملوا الطريقه ديالها. هنا غادي نكون وجدنا الحشوه كامله كما كتشوفوا، مطيشه، البصله، الخس، من بعد ما تسقطر مزيان درتو في الورق تاع الطبخ باش يعاود ينشف، ما حتى حاجه ما تبقى فيها الماء ديالها. هنايا خيزو من بعد ما قطعتها كامله كما شفتوا رقيقه، غادي نحاول نقسمها. غادي ندير داك النص غادي نديرو مع الحشوه، والنص الاخر غادي ندير ليه لاصوص. هاد لاصوص هي باش غادي ندهن ساندويتشات. كما كتشوفوا درت الكاتشوب، غادي ندير الصلصه الحاره، ندير غير واحد شويه باش يجي باش تجي ديك البنه ديالها. حنا ما كناكلوش الحار بزاف كما شفتوا، غير واحد راس معلقه. غادي نخلط وغادي نزيد حتى المايونيز. هاد الصلصه كتجي زوينه بزاف، كما ممكن تعتمدوها في كاع الساندويتشات. كاين اللي كيدير غير كما درت معكم في الساندويتش اللي قبل ديال الكفته، درت فيه غير بصله وكاتشوب ومايونيز وهكا ربيع كيجي زوين. هذا زدت ليه حتى خيزو محكوك، كما ممكن تزيدوا حتى الكورنيشو مع هاد الصلصه كيجي زوين بزاف. صافي غادي نخلطو مزيان بهاد الطريقه، وغادي نحضروا حتى الصلصه الاخرى اللي غادي نديروها فوق ان شاء الله الساندويتش. صافي هنا من بعد ما خلطت الصلصه الاولى وحسيت بالمكونات كلهم انسجموا مع بعضياتهم، كما كتشوفوا كيحس يجي داك اللون. هنايا غادي تجي الوقيته فاش غادي نصايب الصلصه الاخرى. هنايا غادي نشد واحد القرعه صغيره ديال الكاتشوب كانت عندي، غادي ندير فيها المايونيز. نتوما القياس اللي كتبغيو، يعني النكهه اللي كتفضلوا هي اللي تكثروا. كان عزيز عليكم كاتشوب كثروا، عزيز عليكم مايونيز كثروا. انا درت هكا متساويين. هاد الصوص الجيريان كتجي خطيره. وغادي نزيد فيها ثاني شويه ديال الصلصه الحاره، من الاحسن تكون هاد الماركه هذه كما قلت لكم هي اللي كيستعملوا صحاب المحلات وهذا. صافي غنخلطهم مزيان وغادي نخليهم في الجنب بما وجدت. صافي كما كتشوفوا نزت واحد راس معلقه ثاني ديال الصلصه الحاره، غنخلطهم مزيان وغادي نوريكم الشكل ديالها كيفاش كيخصو يجي، حتى اللون خصو يجي بهذا الشكل هذا. كتجي صراحه بنينه بزاف، جربوها وردوا عليا. صافي هنا كما كتشوفوا الحشوه ديالنا تقريبا موجوده كامله. هنايا حتى الطون من بعد ما خليت ليه قلت لكم بواطه واحده ديال الزيت، غادي نحاول نورك عليه هكا باش يجي كله مفرتت وباين، فهمتوا بحال غيجي عجينه. وصافي صافي من بعد ما كملت الصلصه غنشد هكا الملحه، غادي نديرها في مطيشه باش تجي بنينه وفي نفس الوقت ما تطلقش داك الماء ديالها. وغادي ندير واحد الرشيشه هكا البصله وشويه على البيض، ومن بعد غادي نحاول ديك الملح اللي رشيت عليهم ندخلها في الطروفها كاملين. صافي بهذه الطريقه هذه كنديروا غير المطيشه والبصله والبيض. وبالنسبه للخس اصلا فيه الخل، غادي بحال هكا غير باش يجي فيه المذاق زوين صافي ما يبقاش هكاك عادي. هنا غادي ندير واحد القطيرات خفاف ديال الخل على مطيشه. وصافي هنا الحشوه غادي تكون واجده. غادي
العجينه ديالنا من بعد ما خدات الوقت الكافي ديالها ديال الخميره كما كتشوفوا جاونا هو هذاك، ما وجدنا الحشوه حتى الخميره وجدات. عفوا العجينه خسامرات. بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا الحجم ديالها ضعف. غادي نحاول نخرج من هذاك الهواء. كما كتشوفوا راه كتجي كتلصق واحد شويه في اليد، واحد شويه. صافي هنايا غادي نحاول نقطعها هكا كرات، من الاحسن يكونوا متساويين. هانتوما هاد اللقطه ما عرفتش كيفاش تقطعات، المهم راه كلشي واضح. من بعد ما تاكدت انهم بحال بحال كنديرهم بهذا الشكل هذا، وكنرش مكان العمل بالفرص باش ما تلصقش لينا. صافي كنبقى مستمره حتى كنكمل الكرات ديالي كاملين. وهانتوما مع الطريقه. صافي هنا من بعد ما كملتهم كاملين وديروهم بالترتيب باش تبداو باول وحده كملتو. هنا غادي تجي الوقيته اللي غادي نوريكم فيها المول اللي خاص بالباغيط. من الاحسن تاخذوه اينوكس باش ما يصديش ليكم، وكاينين اللي عاديين وكاينين اللي مثقبين هكا. درت فوق البابي كويسون باش ما يلصقش ليا. صافي وغادي نخليه ياخذ الوقت الكافي ديالو، شي 5 دقائق هكا، غير باش يطلقوا لينا دوك الكرات ويجيونا ساهلين في العمل ديالهم. وصافي هانتوما مع الطريقه. هنا والوقت اللي كيرتاحوا فيه الكرات قطعت البطاطا بهذا الشكل شرائح طويله، درت عليها شويه الملح وشويه الخل. غادي نديرها تسلق واحد نص سلقه، غير يطلعوا دوك الناشا اللي طلقات. صافي وغادي نكب عليها الماء بارد ونخليها تقطر، ونخليها اخر حاجه. الفريز خاصها تبقى اخر حاجه، تكون باقا سخونه باش تبقى في هذيك القرماشه وتبقى رطبه في نفس الوقت. ما تخليوهاش بكري باش ما تلواش ليكم. صافي هنا هاد الكرات ديالنا ارتاحوا. غادي نبدا باول وحده كنت حطيت، وغادي نشكلهم هكا ساندويتشات اللي يكونوا موين. وانتوما غتحكموا في القياس، واش كتبغيوهم صغار ولا كبار ولا اللي كتفضلوا. كما ممكن انكم
تطبقوا غير الفشو وتاخذوا لاكاب باريزيان واجد، يعني حتى هو وحده تعمروها ومن بعد تقطعوها، يعني نتوما كيبقى لكم الاختيار. هنا صافي كما كتشوفوا كنديرها بهذه الطريقه هذه ساهله، كنحاول نديرها هكا طويله ونديرها شويه مقمقمه من الجناب، والطريقه راه كتوضح كلشي. صافي هنايا كنبقاو مستمرين بنفس الطريقه، كنبقاو نشكلوهم هكا ونديرهم في داك المول ونخليوهم ثاني ياخذوا الوقت الكافي ديالهم في الخميره. هنا من بعد ما خداو وقتهم الكافي في التخمير ضعف الحجم ديالهم، غادي نجيب واحد 2 بيضات صغار، غادي نحاول ناخذ غير الصفار والبياض احتفظوا به راه كيداروا بوصفات اخرين. صافي هنا من بعد ما غادي ناخذ صفار البيض ديالهم غادي نديرو مع شويه ديال الخل وغادي نخلطو مزيان وغادي ندهن به الباغيت. ممكن ديروا البياض تاني وشويه القهوه باش يجي داك اللون، او تزيدوا عليه الخرقوم باش يجي اللون، ما نتوما شنو كتفضلوا. انا درت الصفار الخل مزيان كيحيد ديك الزفوريه ديال البيض وفي نفس الوقت كيخلي الخليط شويه بحال كيكثروا.
صافي. وغادي ندهنهم وغنرشهم بالزنجلان، وانتم شنو كتفضلوا؟ بغيتو تخليهم هكاك عاديين بلا والو، يعني هذاك اللوين الذهبي، المهم اللي كتفضلوه ديروه صافي. وكنبقى نستمر حتى كنكمل الباكيط ديالي كله في الدهين، وغادي نوريكم الطريقه اللي من بعد. كما كتشوفوا هنايا اللي كندهنها كنقطعها بهذه الطريقه هذه بشي حاجه ماضيه. ممكن ديروا الغازوا غيكون ماضي يكون حسن، والخطوط راه كتبقى اختياريه، ممكن ديروا جوج، ممكن تخليو كاع بلاش، غير المنظر وصافي. واللي كنقطعها كندير ليها الزنجلان وكندوز للاخرى.
تشوفوا من بعد ما كملتهم في الدهين، دوك الصفار 2 بيضات جانا كافي، يعني دهلينا الباكيط كامل من الجناب. تاكدوا انهم يكونوا مدهونين باش يجي داك الذهبي الزوين. هنا الزنجلان كاين اللي درتو، كاين اللي كثرتو فيه، كاين اللي درتها كارشه خفيفه. المهم تشوفوا المنظر ديال كل حاجه كيفاش غيجي. من بعد ما نكملهم كاملين غندخلهم الفران ساخن من قبل، من الاحسن يكون سخون بزاف، يعني ديروه واحد المده. كما كتعرفوا اي المخبوزات كاملين كيكونوا كيبغيو العافيه تكون كثيره. صافي هنايا شعلت عليه من التحت، درتو على 180 درجه، غير دخلتو نقص العافيه. من بعد ما تحمر ليا شعلت عليه ثاني من الفوق حتى ولا داك اللوين اللي زوين. صافي وبقيت مراقبه حتى وجد لينا، وصافي هانتوما مع الطريقه. هنا من بعد ما خرجت من الفران راه كيكون بهذا الشكل هذا، كيجي كله طايب مزيان والشكل ديالو كيجي زوين. كما كتشوفوا نتوما ديروه بالطريقه اللي كتفضلوا. هنايا الحشوه واجده كامله، غادي تجي الطريقه باش غادي نعمروه ان شاء الله.